لأجلك يا ربي نسعى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعين الكرام في كل مكان مع حلقة جديدة ومع لقاء جديد مع براعم أو طلاب صف اللغة العربية. نحن عندنا صف اللغة العربية فريقان، الفريق الأول والفريق الثاني. هذا الأسبوع نحن أعطيناهم مناقشة فوائد الجوال وأضراره. إذن الفريقان سيناقشان هذا العنوان وهذا الموضوع وهذا الملف. الفريق الأول مع فوائد الجوال، والفريق الثاني ضد يعني ضد الجوال، يعني عندهم أضرار الجوال وسلبيات الجوال. تعالوا بنا نبدأ هذه المناقشة بفوائد الجوال، فليتقدم الطالب رشيد وليتحدث عن فوائد الجوال. تفضل. كما تعرفون أصدقاء الطلاب، للجوال فوائد كثيرة جدا، منها اجتماعية وعلمية وعملية وترفيهية. فقد دخل الجوال كل بيت وكل غرفة، حتى أصبح خبزا يوميا يتناوله الأطفال والشباب والكبار مثل وجبات الطعام. يمكن معرفة أخبار الآخرين وأداء الواجبات الاجتماعية بشكل أسرع وأسهل من الماضي. يبقي الجوال البيئة الاجتماعية في تماسك بالتواصل والتفاعل الدائمين. في الجوال فوائد أخرى مهمة جدا في حياتك، مثل المنبه لمعرفة أوقات الصلاة وقراءة القرآن ومواعيد العمل والدراسة، وآلة الحاسبة لحسابات طويلة صعبة، وحاجات أخرى تحتاج إليها في حياتك اليومية. تتوفر في الجوالات المتطورة إمكانية حفظ الملفات والصور والدروس والتطبيقات. بواسطة الجوال يمكن طرح المشكلات بشكل سريع والحصول على رد فوري. الجوال يسهل التقاط وتحميل الصور والتغيير فيها بسهولة. توجد في الجوال تطبيقات الأناشيد الصوتية والمرئية والمحاضرات والدروس. الكتب الورقية غالية جدا، لا يمكن لكل واحد شراؤها، لكن في الجوال يمكنك تنزيل الكتب وقراءتها مجانا تقريبا. وأنا أقول إن الجوال مضر للشباب خاصة لأنهم تعطلوا عن العمل، فلا يقومون بخدمة والدين، حتى لا يعرف الوالدين الأقارب طالما هم منشغلون بالجوالات، فالأسرة لم تبقى صالحة كما كانت قديما. ليس الأولاد متورطين في هذه المشكلة فقط، وإنما البنات الشابات والفتيات العاريات. أفسدنا الحضارة والمجتمع برمته، فلا الأخلاق بقيت ولا الحضارة بقيت. لقد تعود الناس على استخدام الجوال، صغارا وكبارا، رجالا ونساء، وجعلوه جزءا أساسيا للحياة، فلا هم يحزنون بفقدان أي شيء كما هم يحزنون بفقدان الجوال. أعاذنا الله من ذلك. نعم يا إخوان، منذ أن جاء الجوال فزاعت الأوقات ونشأت الذنوب والمعصيات، ودمر حياة الناس كلهم، فانتهت راحتهم، فينامون متأخرين ويستيقظون متأخرين. كما قال أخونا سابقا، منذ أن جاء الجوال فحل بالناس الزوال، زوال في الشباب، زوالهم في الدراسة، زوالهم في الأدب والاحترام، زوال الحياة، زوال الخجل والاحتشام، زوال الحجاب في النساء. الجوال يترك أثرا سيئا على دماغ الإنسان وأعصابه، فتحدث اضطرابات النوم وصداع الرأس، وتزداد العدوانية والعنف عند الأطفال بسبب الألعاب الإلكترونية والفيديوهات الداعية إلى العنف، تحدث مشاكل نفسية. الجوال يؤثر سيئا في جسم الإنسان فينشأ فيه السمنة، لأن الذي يستخدم الجوال فيقضي الوقت الطويل أمام الشاشات دون حركة أو أي مجهود، وهذا يسبب السمنة ويزيده وزنا،
فيكثر الكسل والخمول ثم لا يتحرك له ساكن ويبقى الرجل في الهذيان فيه. الجوال ينقل أخبار المجاهيل فيقولون على الله ورسوله دون الخوف منه، وانتشرت الفاحشة وتشتت العقول، فبدأت منه الإضرار الاجتماعية، ولا توجد المشاعر تجاه الآخرين، ولا يهتم الناس بالآخرين، فلم يبقى أي رجل سليما.